القصة بتبدأ في روساريو في الأرجنتين. ولد هناك طفل اسمه ليونيل ميسي يوم 24 يونيو سنة 1987. تاريخ القدر حط عليه علامة. من وهو صغير خالص الكورة كانت كل دنيته. الكورة كانت كأنها حتة من رجليه الصغيرة. كان بيعدي من أي حد بالكورة حتى وهو لسه صغير. جسمه كان صغير بس موهبته كانت جبارة. دي كانت بداية حاجة مميزة بجد. نار ولعت في قلب الأرجنتين. أيوة، أسطورة كانت بتتكون. الحياة كان فيها تحديات وهي دايما كده. عرفوا إن عنده نقص في هرمون النمو. دي كانت عقبة لأي طفل ولأي حلم. بس ميسي مكنش طفل عادي. روحه مفيش حاجة تكسرها. عيلته كانوا واقفين جنبه، كانوا عارفين إنه معمول للعظمة. حلم الكورة كان أقوى من أي خوف. محدش كان هيقدر يوقفه. التحدي ده بس خلاه أقوى. وبعدين جت له مكالمة من ورا البحار. نادي برشلونة شاف السحر اللي فيه. وهو عنده 13 سنة بس ساب بيته. خطوة شجاعة لولد صغير. أسبانيا بقت لوحته الجديدة اللي بيرسم عليها. لاماسيا الأكاديمية المشهورة بقت مدرسته الجديدة. آمنوا بيه واستثمروا فيه. شافوا المستقبل في عينيه. برشلونة قدمت له العلاج وطريق عشان يبقى الأحسن. في الأكاديمية كبر وبان عليه. مهاراته مكنش ليها مثيل. مراوغة، رؤية للملعب، أجوان. كان عنده كل حاجة. المدربين كانوا مبهورين وزمايله كمان. كان بيتعب وبيشتغل بجد كل يوم. اتعلم طريقة برشلونة، فلسفة الكورة الحلوة، الكورة الهجومية. كانت مناسبة تماما. وقريب قوي العالم كله هيعرف اسمه. الولد الصغير اللي من روساريو كان جاهز. اليوم جه أول ماتش ليه مع برشلونة. أكتوبر سنة 2004. نجم اتولد رسميا. نزل على أرض ملعب الكامب نو. شاب صغير وسط عمالقة. بس لعب من غير خوف. لعب بفرحة بس. موهبته نورت من أول لحظة. الجماهير حست بده. العالم شافه. دي كانت بداية عصر جديد. ملك جديد كان جاهز ياخد عرشه. برشلونة لقت جوهرتها. مع برشلونة اكتسح أسبانيا وبعدين أوروبا. بطولات دوري أسباني 10. مكنش مجرد لعيب، ده كان قلب الفريق. الأجوان كانت بتنزل زي المطر. والأسيستات كمان. كسر أرقام قياسية وبعدين كسرها تاني. تيشيرت رقم 10 بقى أسطوري. رجله الشمال عصاية سحرية. كل ماتش كان لوحة فنية. خلى الكورة تبان سهلة قوي وجميلة قوي. الكامنو بقى مسرح أحلامه. بريك تايم بوينت هامس. دوري أبطال أوروبا أهم بطولة للأندية. ميسي شال الكاس مش مرة ولا 2، لا 4 مرات. ليالي أوروبا دي كانت أسطورية. كان بيرقص بالمدافعين. جاب أجوان خرافية. قاد برشلونة لقمة الكورة في العالم. قدام الأحسن، هو كان الأحسن خالص. كان بيبدع في أكبر الماتشات. اسمه كان بيرن في كل ملاعب القارة. بطل حقيقي وقائد حقيقي. عصر برشلونة الذهبي. وميسي كان الشمس بتاعته. والجوائز الفردية دي كانت بالكوم. البالون دور، الكورة الذهبية، كسبها 8 مرات. رقم قياسي. الحذاء الذهبي الأوروبي 6 مرات. أحسن لاعب في العالم من الفيفا مرة ورا مرة. الجوائز دي أكدت لكل الناس عارفاه إنه أحسن لعيب في العالم. ثبات مستواه كان مدهش. سنة ورا سنة هو اللي كان بيحط المقياس. دليل على عبقريته وتفانيه. رحلته مع الأرجنتين. دي كانت رحلة. كانت مليانة حماس وشوق. حلم كاس العالم، الحلم الأكبر. شال آمال بلد بحالها. وفي 2021 مجد كوبا أمريكا. دموع الفرحة. انتصار لبلده. كان أحسن لاعب وهداف البطولة. أخيراً ذاق طعم النصر مع منتخب بلاده اللي بيعشقه. الانتظار خلص. الفرحة متتوصفش. بطل للأرجنتين للأبد. وبعدين قطر 2022 كاس العالم. دي كانت لحظته. ده كان قدره. لاعب بكل ما فيه. كل ماتش خطوة أقرب للحلم. أجوان، عمل أسيستات. قاد الفريق الأرجين كلها ورا الكابتن بتاعها وعملوها.
كسبوا كأس العالم. ليونيل ميسي بطل العالم. المشاهد متتنسيش. الإحساس صافي. وصل لأمة العالم. آخر حتة في الصورة كملت. الحياة فيها مفاجآت وصفحات جديدة بتتفتح. باريس سان جيرمان رحبوا بيه. دوري جديد، تجربة جديدة، جاب سحره معاه للعاصمة الفرنسية. بطولتين دوري فرنسي، نجاح زيادة. اتأقلم وأدى كويس وألهم الناس، حتى بلون تيشيرت جديد. فضل هو ميسي. العبقرية عمرها ما بتبهت. جوعه للانتصارات فضل زي ما هو. فصل تاني في قصة خرافية. بريك تيم فلاميفنسي. ودلوقتي مغامرة جديدة في أمريكا. إنتر ميامي. تحدي جديد، دوري جديد، وصل وتأثيره كان فوري. كأس الدوريات سنة 2023، أول بطولة ليهم في التاريخ. كان الهداف وأحسن لاعب. طبعاً نور الدوري الأمريكي. الجماهير جريت عشان تشوفه، ولسه بيجيب أجوان وبيصنع لاعب وبيبهرنا. شغفه بالكورة لسه مولع، حتى وإحنا بنتكلم دلوقتي في 2025 هو لسه بيلمع. الأسطورة لسه بتكتب صفحات جديدة. تأثير ميسي على الكورة إيه؟ ملوش قياس. تأثير عميق جدا. هو مش بس لاعب الكورة، هو غيرها. مراوغته، زي الرقصة، باصاته، فن، أجوانه، لحظات عبقرية صافية. ورانا إيه ممكن يتعمل والكورة تحت رجلك؟ خلي الحاجات الخارة تبان عادية. مستوى من التمييز قليلين قوي اللي يوصلوا له. لاعب بفرحة وبشغف. الكورة بقت أغنى بسببه. بيلهم الملايين في كل حتة في العالم. الأطفال في كل مكان بيلبسوا تيشيرته، بيحاولوا يقلدوا حركاته، بيحلموا يبقوا زي ميسي. قصته من روساريو لغاية أكبر مسارح العالم هي قصة موهبة أكيد، بس كمان قصة شغل جامد وتفاني وقوة تحمل. بيورينا إن الأحلام مهما كانت كبيرة ممكن تتحقق لو صدقت، لو اشتغلت عشانها. هو أكتر من مجرد لعيب، هو أمل. مكانه في التاريخ محفوظ وسط الأساطير. بيلي، مارادونا. ناس كتير بتقول إنه الأعظم في التاريخ، الأفضل على الإطلاق. النقاش ده هيفضل موجود وده عادي. ده بس بيأكد مكانته الكبيرة قوي. أرقامه القياسية، بطولاته، جوائزه الفردية، دي بتحكي جزء من القصة. بس عظمته الحقيقية في فنه، الإحساس اللي كان بيوصله لنا وهو بيلعب. ده إرثه المميز اللي محدش يقدر يلمسه. فواحنا واقفين هنا في 2025 وبنبص لورا وبنبص لقدام لأنه لسه بيلعب، بنحتفل بليونيل أندريس ميسي، الولد اللي من الأرجنتين اللي غزا العالم. إدانا لحظات سحر، لحظات فرحة وانبهار ودهشة، وحدد جماهير وتجاوز الخصومات. اسمه هيتقال بكل احترام وتقدير لأجيال وأجيال جاية. الكورة هتفضل ممتنة ليه للأبد. شكرا يا ليو.